إرتراوي خا؟ أمينها نحاني تبغى عنده وانك تايت فطيرو سنيش يا واقعني أنا قدم كل ما حيجي شفر نيرة بيركاون شفر نيرة أوكي أبي أخذ ولدك أبي أخذ عليك من دفر إرتراوي خا؟ هو أوكي شو كمان دي؟ دانيال أرعيا قبر السلاسي أبي إرترا ولدك مالتي أبزي رشوا عته من دفر مالتي سان جورجو زبالي مهر نيرة أب سان جورجو أو مكينة حيزة قدي فيها قطعة سدراي دخانيرا أدي ناب حاتين أتي مالتي ناب مكينة بخلي أنا ناوز متيخا ناوز متيخا له ني قدم أي مجمع تاجزي ناب سوا كلا يزور مسؤولني ني حدا مناسي مستخدة أنا ما أكيد إني الزخون ندينا زي حجزنا يبلنا نينا ناب زمتي تقرأي متي أو ساعات زي انتهي تولع انتهي ما حدا رأى وسيلفتي من هاريا بتقدم سنزنا بركوت حدا عصرت يبني حدا 5 يبني كم أنت خوينا دما نتن ما خيني يولول يحسبوا لنا يتابعهم يزنا بر إذا دري أني قرقرناي تفعل عني أي دي بي أو زي أخذت الكسنيها صدرها أو زي تقرأي صدرها لك هذا يبني أو صدري من معين صدري لك يبني صدرها سي مالت نست صدرها أو إرتراديم ويسب دقون اللوين أو دقلوا أموتات يالله أموتات كان بعلم من يبهلا حنتي مدين قبر سلاسي أمتى أبلا أب أمريكان قدم أب كندا نيرا أمريكان كندا وأمريكا من هذول كه مدين تاريخه كله دما أب حدقة عالم حدقة زود حدقة سبع حدقة زين الله حدقة السوم نعخ خروخوها سخون عنك ترك تسعر كان يركان وايد سعر سلك زي اللي مستي حمد مسجور نمس وصدوتا مواي تقاريته بكان ما صيدة أنا أبي بهاد حوكاية نيش حوكاية زي حلف أجمعين حلفي وتم عاوز فيديو زريو زلوا إرتران حواتي أو دقوا خوينهم زوم حوات كاريهم زرع مفتاح دور الكاخونية حزقن نحن حنا قاعد كونك يعني تو عصرت الشعر شيء حزة الشيء كذا هذا من ما يقول لك خمزور كخايب سارة جورا يسوس تبال حنت حفتنا يا مستعجب محواتها يتصحلي بزلتني عصرت الشيء حزة هباتك سارة جورا يسوس تبال إن زي حلف أجمعين كحلفي حزي زين عصرت الشيء حزن ما كان يكون أمام شيء غير لك بحر عنك الشيء هراي لا فلا الشيء الجاري اوكي ودس مرحوي لما انتي بحري وعينا دسو علو نيرو انا هم زوركوا من نغير يقول كان كله تاعنتو زاكوا غزكونا زغداني كون ጫማ ዝገዘተልካ ሳራ ገብረየሱስ ትባል ሓፍተያ ንዓብረን ጌርካ መስክረለይ يغني كبراتي هابلي كم غيركم ذكركم يغني كبراتي هابلي تعمي